فإن واجهة الاستعلام شو المقصود فيها؟ لو رحنا على طبقة الأبدية عملنا لها زوم تو لاير، هيك أنا رحت عملت زوم لجميع، رحت عملت زوم معين بيظهر لي جميع المباني. طبقة المباني لو دخلت على رايت كليك وبروبرتيز، بدي أنا مثلا أظهر المباني، بدي أظهر مباني بشرط معين، بروح على الديفينشن كويري، بقوم ببناء استعلام معين. أنا مثلا بدي أظهر جميع المباني اللي عدد الطوابق فيها يساوي 3 طوابق، ال6 طوابق، والمباني اللي مساحتها أكبر من 12 متر مربع على سبيل المثال. نعمل أوكي، نعمل أبلاي، أوكي. بنغلق الأتريبيوت تيبل ونرد نفتحه. من 275 بناية ظهر عنا 238 بناية. ضمن الشروط اللي احنا وضعناها. لو خففنا من هاي الشروط، مثلا نرجع على بناء الكويري ونحذف من هون ونقوم بحذف هذا الشرط المعين، فقط ظهر عنا جميع المباني ال5 طوابق وتكون مساحتهم أكثر من 12 متر. ونروح على أوكي، ونغلق الاتريبيوت تيبل ونرد نفتحه. انا مثلا بدي اظهر المباني بشروط معينة، بروح مثلا على اي حقل معين، مثلا عدد الطوابق، دبل كليك يساوي يظهر جميع، بضغط على هذا الخيار لإظهار جميع الخيارات الموجودة في هذا الحقل. أنا بدي الحقل الطوابق يظهر لي فقط ال5 طوابق. نعمل أوكي وأبلاي، بنرد نفتح الأتريبيوت تيبل، بنشاهد جميع المباني اللي فيها 5 طوابق فقط. كان عندي 275 بناية، أصبح عندي 23 بناية فقط، اللي هم البنايات اللي بيمثلوا 5 طوابق. بقدر أضغط دبل كليك على أي فيتشر موجودة عندي بيعملها زوم. طبعا هذا الشرط أنا بقدر أضيف عليه شروط أخرى. نعمل بروبرتيز، نحكي له إنه يكون المباني اللي هي 5 طوابق and، يعني الشرط اللي بعديه يكون مساحة البناية أكبر من، نضغط على هذا الخيار، يكون أكثر من 211 متر مربع. إذا المباني اللي فيهم 5 طوابق ومساحتهم أكثر من 211 متر مربع راح يتم إظهارهم. نعمل أوكي وأبلاي. من 23 صار عندنا 16 بناية من خلال شرطين. بهاي الطريقة ببني تعبير معين عشان أظهر مباني معينة أو فيتشرز معين وأخفي باقي المعالم. أيضا هاي الواجهة هي نفسها موجودة لما شغلت أو لما استخدمت السلكشن باي اتريبيوت، نفس الخيارات، لكن في هذه الواجهة خاصة بالتحديد، وفي هاي الواجهة خاصة بإظهار أو إخفاء فيتشرز معين حسب تعبير معين أنا بقوم ببنائه. طبعا هذا الاكسبريشن أو التعبير أنا بقدر أعمل له سيف أو بقدر أعمل لود، وأيضا بقدر أتحقق منه. هاي بيحكي لي هذا الاكسبريشن المعين ناجح، يعني أنا بقدر إن أستخدمه. طبعا كيف بدي أقوم بإلغاء هذا التعبير؟ برجع على نفس المكان وأقوم بحذف هذا التعبير ثم أبلاي أوكي، فبرجع عندي 275. هذا بالنسبة لواجهة الاستعلام أو الكويري للإظهار والإخفاء المعالم. فإن الموضوع اللي بعده اللي هو تصدير الطبقة بخصائص معينة
تتمثل من خلال الترميز والنصوص. طبعا الترميز تم شرحه والنصوص الليبل تم شرحهم. انا عندي في الارك ماب عندي مثلا قطع الاراضي موجودة بترميز معين اللي هو اللون الاحمر. طبعا انا بقدر اختار اي ترميز معين. هاي نختار هذا الترميز، او لا خلينا خيار، او خلينا ترميز اوضح من هذا الترميز، او خلينا الخيار العادي اللي هو له. نختار لون احمر، نعمل اوكي. هذا الترميز انا قمت باختياره بالاضافة للنص. او رحنا على دبل كليك على طبقة القطع وعلى الليبل، انا بقدر اختار نص معين بشكل معين. نضغط على edit symbol، نختار مثلا غلاف او ماسك معين يكون لونه ابيض. بقدر اكبر هذا الغلاف الابيض، وايضا بقدر اختار لون الغلاف ازرق على سبيل المثال. نعمل اوكي ابلاي. ظهر عندنا بهذا الشكل. طبعا الشكل انتوا بتختاروا بتشوفوا الاشي المناسب، بس احنا بهدف التعلم نختار اشي سريع. انا بدي اقوم بتصدير طبقة القطع بالسيمبل المعين، كذلك النص المعين. بضغط على هاي الطبقة رايت كليك، بنروح على هذا الخيار save as layer file، بنختار مكان الحفظ. نروح مثلا على الدي في هذا الفولدر ونعمل سيف. انا قمت بحفظ هاي الطبقة حسب نصها وحسب شكلها وترميزها. لو رحنا على مجلد الحفظ ظهرت الطبقة بهذا الشكل. لو قمت انا باغلاق الطبقة هاي ريموف، رحت ضفتها من خلال الكتالوج، سحبتها وقفلتها داخل الارك ماب، بيظهر عندي بشكلها اللي انا حفظته فيه. كذلك لو انا فتحت ملف جديد هيكون بفتح ارك ماب جديد، نعمل كانسل وبنروح على الارك كتالوج، بنروح على الدي والملف اللي اسمه JS4V مكان ما انا حفظت الطبقة. دبل كليك على هاي الطبقة، بعطيني خياراتها، بقدر اعدل وبقدر اغير، واذا بدي اضيفها بسحبها وبفلتها داخل التيبل اوف كونتنت او داخل الداتا فيو، بظهر عندي بهذا الشكل. واذا انا كنت بالضغط عليها دبل كليك مكان حفظها على الجهاز الحاسوب، بفتح عندي ماب جديد، يعني مشروع جديد او خريطة جديدة مضيف فيها هاي الطبقة. هذا بالنسبة لتصدير الطبقة بخصائص معينة. اما تصدير المشروع الارك ماب الى ماب باكج، انا لو رحت على الارك ماب، طبعا انا بدي اغلق هذا الارك ماب، بطلب مني يا حفظ يا اما ما احفظهاش. انا ما بدي احفظ هذا الماب، بضغط على نو، برجع على الارك ماب. في عندي اكثر من طبقة بخصائص معينة وليبل معين بدي ارسلها لشخص معين. اذا بدي اعمل سيف، يعني انا هذا الماب انا كنت بعمل سيف لإله، هي نعمل له كمان مرة سيف حفظ. موجود عندي في هذا المكان، موجود عندي حفظ الماب بهذا الشكل. لكن اذا بدي احفظه ماب باكج عشان اقدر ارسله لاي شخص ويفتحه نفس ما هو ظاهر عندي بهاي الطريقة، بكون من خلال قائمة فايل على شير از ماب باكج. طبعا ضروري جدا نحط وصف وملخص هذا الماب، نكتب اي اشي بشكل افتراضي. بعدها بنرجع على الخيار ماب باكج، نختار مكان الحفظ، هي نختاره في هذا المكان واسميه AA مثلا، واضغط على سيف، بعدها على شير. هيك انا بقوم بتصدير جميع الطبقات الموجودة في التيبل اوف كونتنت باشكالهم بالاكستنت المعين لملف من صيغة ماب باكج. برجع على مكان الحفظ، بظهر عندنا هاي الايقونة، هذا الماب باكج
لو ارسل لاي شخص موجود عنده الارك ماب بيفتح بهاي الطريقة. طبعا هاي افضل طريقة للارسال. طبعا في طريقة ثانية اللي هي قاعدة البيانات الموجود فيها هاي الطبقات، بقدر اعملها ارسال عن طريق الايميل، عن طريق فلاشة، بالاضافة للماب بكون بارساله وبعدها تعريف الطبقات. هلا ليش الماب باكج افضل للارسال؟ لان انا اذا كنت بارسال هذا المشروع او هذا الماب، اذا كنت بارساله راح يفتح، لكن مش راح يفتحوا الطبقات، لان هذول الطبقات داخل قاعدة بيانات انا ما كنت بارسالها. لذلك الافضل ارسال ماب باكج لحفظ الطبقات والبيانات بدون ضياع.